والله خيتي، قوة الشخصية تجي من توثقين بنفسك وتحبين نفسك وتتقبلين عيوبك قبل إيجابياتك. هاي واحد. ثانيا، تعلمي توقفين على رجليش بعد كل كسرة تنكسريها، بعد كل ألم تتألمي، لا تستسلمين. يعني أبسط شغلة، البارحة صارت وياي شغلة هدتني هد. عشت ألمي فترة، فرغت اللي بداخلي، طلعت هذا الألم وخلص، وقمت وحاولت أكمل حياتي. هاي الحياة يوما لك ويوما عليك، بس المهم ما تخلين الحزن يسيطر عليك فترة طويلة. فترة هي لازم تعيشيها، كم ساعة، يجوز أكو بعض الناس يحتاجون كم يوم، أكثر من هيجي لا تتألمون. من ناحية تقوى الشخصية، بس قولي أني قدها، والله لا يكلف نفسا إلا وسعها. وتعلمي تقولين لا، ولا تخلين اللي حواليك يكسروك. اللي يكسرك bye bye، block من حياتك.